لو فاكر ان التعليم الفني مقتصر على صنايع وزراعه وتجاره وملوش مستقبل ففايتك كتير. ركز معايا في كل كلمه هقولها لك في الفيديو ده. عمر احمد بيقول لك ايه؟ في حاجه اسمها التعليم الفني الخاص، دي مدرسه بتدخلها عادي بعد الاعداديه بمجموع معين بس بتطلع راجل كفاءه، وده بقى للناس اللي هي ملهاش في التعليم الاكاديمي قوي ويحب ان هو شغل الصنعه والكلام ده. فركز معايا في كل كلمه هقولها عشان تعرف الشروط وتقدم ازاي وكل الكلام الجميل ده. اول حاجه ده تعليم خاص زي المدارس الخاصه كده، بيخش فيها الطالب بيتاهل في مجال من المجالات اللي هم بيحددوها له، بس لازم يكون جايب مجموع معين في ثالثه اعدادي، معاك من 210 لغايه 250، وليها اختبار وشروط قبول وليله. اهم التخصصات اللي بيدرسها الطالب في المدارس دي: كهرباء وطاقه، صناعه السيارات، تكنولوجيا المعلومات، تبريد وتكييف، الصناعه الدوائيه. طبعا لو ابنك ليه ميول في الموضوع ده فدي حاجه كويسه ومحترمه والشغل بتاعها كتير جدا الفتره دي. شروط التقديم ايه؟ اول حاجه المجموع بتاعك ما يكونش اقل عن 210 لغايه 250. سنك شهر اكتوبر اللي جاي يكون 18 سنه. التقديم يبقى في شهر 7 وعلى موقع الوزاره. في اختبار للقبول في مدارس معينه في الانجليش والرياضيات والعربي، وفي انترفيو بعد كده، ولو اتقبل بيكمل عادي في المدرسه وكله زي الفل ما تقلقش. وبرضه في كشف طبي عشان تبقى عارف. بتقدم الاول على الموقع، بترفع الشهاده الاعداديه بتاعتك وشهاده الميلاد وصوره شخصيه. اكتر من 80 مدرسه متوزعين على 22 محافظه، زي مثلا مدرسه وي، مدرسه الانتاج الحربي، مدرسه السويدي، كل الكلام الجميل ده. عرفني انت في محافظه ايه وهقول لك ايه المدارس اللي حواليك اللي تقدر تقدم فيها. واحسن ميزه في المدارس دي ان هي تبقى مربوطه بالمصانع وبالشركات وبالحاجات اللي هي فيها شغل عملي، يعني مش بس مجرد دراسه على الورق، بتروح وبتشوف بنفسك وبتشتغل بايدك. السؤال هنا، هل ينفع بعد ما اخلص اكمل في جامعه؟ ايوه، بعد ما تخلص عادي ينفع، متاح ان انت تكمل في جامعه عادي جدا، والشغل اصلا بيجي لك من قبل ما تكمل في الجامعه، يعني حاجه كويسه خالص. حسيت ان الناس دي مظلومه وبس بيقول لك دبلوم وصناعه وتجاره وكلام من ده؟ لا، في حاجات كتير ينفع تعملها وتركز وتسال كويس علشان ما تتوهش. جهز اوراقك، تستنى على شهر 7 عشان تعرف تقدم. عمر احمد بيقول لك ايه؟ اديك سمعت كل الكلام الجميل ده ولسه ما عملتش فولو. كل يوم معلومه في حياتك العلميه والعمليه، واشوفكم في فيديو جديد. سلام.